مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدأ هذا الفيديو بغي نجاوب لهذا الكومنتير، لأن هذا الكومنتير ممكن ينفعل أي واحد. هذا السيد ولا هذا السيدة قال لي بأن راه شرا البيو ديالو في انترنت وغادي يجي للسات، وهذه أول مرة وتخلع شوية. ما عندكش علاش تخلع، غادي تجيب الطوموبيل ديالك ان شاء الله وتخليها في الباركينغ اللي كنصور لكم ديما. تخلي الطوموبيل ديالك تما، تهز معاك وريقات ديالك. اش غتهز؟ غتهز معاك كارت غريز، لا كارت ناسيونال ديالك، تاخذ معاك الباسبور، وخذ معاك سميتو البيي اللي قطعتي في الانترنت. غتطلع الفوق اللي كنصوركم ديك لا غاماريتيم، تما غتفاليدي البيي ديالك وغترجع للطوموبيل تخلي ورقات. وواحد النصيحه، الا كان الباطو غادي يمشي في 7 العشيه، انت غادي تجي شويه قبل، ما تفوتش ديك الجوج العشيه باش تقاد الامور ديالك. من بعد ما خليتي ورقه في الطوموبيل ضربك شي دورات ما، ولا بقى تسنى فوقاش يقول لكم طلع الباطو. قبل ما تطلع الباطو راه غدوز في داكشي ديال البوليس والديوانه، وراك انت في الباطو. والله يوصلكم بخير وعلى خير. يعني ما عندكش علاش تخلع وما عندكش علاش تخاف، خير تبع هادشي اللي كنقول لك ان شاء الله ما يكون غير الخير. وايضا في هذا الفيديو بغيت نقول لكم شوفوا شنو وقع لهذا السيد هذا في هذا الفيديو. قال لك بان تسرقات ليه 4000 اورو فاش في لا كابين ديال الباطو. خلى 4000 اورو وتسرقات ليه، ماشي غير هو اللي وقع عليه هادشي. ولهذا شوفوا هذا الفيديو، شوفوا. 4000 اورو اللي مشات، 4000 اورو اللي مشات. وكيفاش جرى؟ كيفاش جرى؟ عندهم تيليفون سبيسيال ما يحلوا ضد الدواء المرض. هذا الفيديو بغيت ننصحكم، الله يجازيكم بخير، الا عندكم شي حوايج لي دو فالور كما كنقولوا الفلوس ولا الذهب ولا اي حاجه، ما تخليوهاش في لا كابين. راكم عارفين واخا تقولوا راه سد عليه وعندي الساروت، راه كاين شي ناس عندهم الدوبل، كاين شي ناس ممكن يفتحوا لي كابين. ردوا بالكم راه كلشي ماشي النيه ديالو حسنه، راه شي ناس عندهم النيه سيئه. وراكم عارفين ماشي تقول راه خد سديت عليا داك الشيء وانا ترونكيل الفوق في الباطو. لا لا لا، راه انت الفوق راه كاين شي الناس اللي كي فوالا. دونك ردوا بالكم الا عندكم شي فلوسات ولا عندكم شي حوايج دو فالور، ما تخليهمش في البيوت ديال الباطو. خذوا هذاك الشيء معكم الله يحفظكم، وخصوصا ورقتكم. ردوا بالكم ورقتكم، راه كيوقع بزاف المشاكل الناس اللي كيتمشيو لهم الوراق، وراكم عارفين. المهم ايضا بغيت نقول لكم، شفت في واحد لاباج فيسبوك واحد السيد كيقول الناس راه المازوت رخيص شويه، خرجوا من لوتوغوت وراه رخيص، يعني غتربحوا ديك 15 سنتيم ولا 20 سنتيم. انا ما كنصحكمش تخرجوا من لوتوغوت، الله يجازيكم بخير. راكم عارفين بان المشاكل كيكونوا في لوتوغوت، ولو يعني كيكون الناس وكيكون داك الشيء الامن، راه كيكونوا المشاكل ديال السرقه. و ما بالك يعني الا خرجتي من لوتوغوت، راه الا خرجتي من لوتوغوت غتلقى صعوبات باش ترجع لوتوغوت، ولا توضر في شي مدينه، ولا باش تربح شحال 4 5 اورو. لا، كنصحك تبقى في لوتوغوت ورد بالك حيت دير المازوت. ولو يعني كتسمع هاد النصائح، خرج من لوتوغوت غتلقى المازوت شويه رخيص، لا لا لا، بقى في لوتوغوت حتى توصل لميناء اللي غادي ليه ان شاء الله. وخصكم ايضا تعرفوا بان هاد الويكند اللي فات راه كان في ليليا يعني واحد لامبوتياج ديال الناس هكاه، راه زعما اش غنقول لكم، داكشي اللي وقع العام اللي فات راكم عقلتوا في سبته ومن ليليا، راه بحال الا فوالا. دونك انا بغيت غير نقول لكم الناس اللي غادي يمشيو ان شاء الله وقاصدين ليليا وسبته، علاش؟ لان شحال من واحد كيمشي ليها كيقول لها الثمن شويه رخيص على الميناء اخرين.
ويعني على حسب الباطو رخيص شويه، ولكن خصكم تردوا بالكم وديروا فراسكم بان راه كيكون فيها الناس بزاف، وردوا بالكم وديروا هذا الشيء فراسكم بان واخا تربح شويه غتلقى الناس بزاف. عقلتوا شنو وقع العام اللي فات؟ ولو يعني شفت بان السلطات ديال اسبانيا يعني غدير وغتفعل، الله اعلم، راه من بعد عيد الاضحى ان شاء الله بزاف الناس غادي يمشيو، ولان العطله وكذا ديال الدراري، وبزاف الناس غيتكبوا على هذا الميناء ديال السبته وديال المية. غير ديروا في بالكم بان راه فيه شويه تكرفيس، فوالا هادشي اللي بغيت نقول لكم. وقيلا غنرجعوا دابا للفرنساويه. دونك فوالا جو زي في سيت فيديو بوغ ريبوند تو دابور او برومي كومونتير دي ميسيو اون دام كي مالي سين كومونتير سي لا بروميير فوا كي فا فينير ا سيت اي ما دي كي ابري ان بيي سور انترنيت اي ايل ا ابريهاند ان بو. دونك ني با بور، تا با افوار بور، اون فوا اريفي او بورت تو فا فاليدي تون بيي افيك تون باسبور تا كارت ديدونتيتي اي تا كارت غريز. ابري avoir validé ton billet et confirmé ton billet, tu vas attendre le moment où tu vas embarquer. Après être passé au service de douane et au service de police, tu vas rentrer dans le bateau et tout ira pour le mieux. Donc, tu n'as pas à t'inquiéter. Et puis, je voulais aussi, dans cette vidéo, vous montrer cette vidéo de ce monsieur qui s'est fait voler 4000 euros dans une cabine ou dans le bateau. Donc, sachez que même si vous êtes dans le bateau, faites quand même gaffe. Ne laissez pas vos objets précieux ou vos affaires où il y a des choses de valeur dans la cabine. Vous dites dans votre tête, c'est bon, j'ai fermé la cabine, je crains rien. Non, prenez avec vous vos affaires personnelles de valeur et ne laissez pas traîner dans la cabine, même en fermant la porte. Non, pour pas tomber dans le même piège ou dans le même problème que ce monsieur ou d'autres qui sont fait dépouiller leurs biens, ne laissez pas vos objets de valeur dans les cabines. Puis, je voulais aussi vous dire qu'il y a eu un embouteillage monstre le week-end dernier à Melilla. C'est ce week-end qui est passé. Donc, voilà. Prenez en compte que si jamais vous devez prendre, Inch'Allah, le bateau à Melilla ou à Sebta, parce qu'il y a des gens qui privilégient d'aller jusqu'à là-bas par rapport au prix. C'est un peu moins cher que les autres ports. Les bateaux, voilà, c'est un peu moins cher. Donc, prenez quand même en compte qu'il peut y avoir beaucoup de monde, en sachant qu'après la fête de l'Eid al-Adha, il risque d'avoir une grande influence dans ces ports par rapport au prix. Donc, il faut le prendre en compte. Voilà. Si jamais vous voulez faire quelques petites économies, sachez qu'il risque d'avoir beaucoup d'attentes et beaucoup de monde. Vous vous rappelez ce qui s'est passé l'année dernière à Sebta. Puis, je voulais vous dire que j'ai vu sur une page sur Facebook un monsieur qui conseillait aux gens, il leur montrait des stations-service en dehors de l'autoroute pour faire quelques économies de 15 à 20 centimes, je pense, sur le litre de gasoil ou d'essence. Moi, je vous déconseille fortement, je vous déconseille totalement de sortir de l'autoroute, car vous pouvez vous perdre. Et vous savez que déjà dans les autoroutes il y a des problèmes, alors qu'ils sont censés être surveillés, censés avoir la police, etc. Il y a déjà des problèmes de vol, alors quoi dire si vous sortez de l'autoroute? Donc faites attention, vous risquez de vous perdre et mettre votre sécurité en jeu. Donc, mais pour une économie de 3 ou 4 euros, je vous conseillerais de rester plutôt sur l'autoroute jusqu'à arriver à bon port. Je vous souhaite une très bonne journée ou une très bonne soirée. Assalamu alaikum wa rahmatullah.